بلش بيوريفيكاسيون بتسأل حالي ليش بدي أعمل بيوريفيكاسيون؟ هل بتفيدي ولا ما بتفيدني؟ بحاجة أنا مضطر أعمل بيوريفيكاسيون ولا في أعمل مثلا إتيود على السيلول أنتيير بما فيها باقي البروتينات؟ فإذا المفروض أسأل حالي ليش بدي أعمل purification? Pourquoi purifier? C'est généralement c'est pour étudier les propriétés d'une protéine ou d'une enzyme, séquence لها وبالآخر structure tridimensionnelle. نشوف مؤلفة من أليس من فوييه كم أليس كم فوييه شو هي structure لأسيد أكتيف، أي أسيد أميني موجودين بقلبها، كيف ممكن نعدلها نطورها إلى آخره. طيب شو الصعوبة؟ إنه بقلب السلول في عنا آلاف البروتينات. وإجمالا البروتينات بيكونوا بس يتصنعوا بيكونوا كونفورماسيون معينة، بس تكون الكونفورماسيون منا منيحة بنقدر نعملها بريسبيتاسيون إلى آخره. والزيادة عن هيك في عنا صعوبة كبيرة يلي هي لنفترض في عنا هيك إنه بشكل بسيط في عنا 1000 بروتين. هالبروبورسيون تبع البروتين اللي بتهمنا نحن حتكون 1/1000 تقريبا، يعني ما حتكون سور اكسبريمي بارابور aux autres بروتين، فهذا شيء صعب حتى اقدر اعملها بيوريفيكاسيون بعدين. اوكي، فإذا شو الحل؟ الحل إني استفيد من البروبريتي فيزيكو شيميك للبروتين اللي إلي بشكل إني أقدر طلعها على حالها بيور من السيلول. قبل ما بلش بيوريفيكاسيون بدي أسأل حالي إنه وين موجودة هالبروتين؟ هل هي بالبارتي ممبرانير، بالفراكسيون ممبرانير مثلا بالممبران ميتوكوندريال، بالممبران بلازميك، ممبران نوكليير اكسترا، أو هي بالسيتوبلازم سو فورم سولوبل اكسترا. طيب حتى اقدر اعمل اكسبريسيون لهالبروتين سور اكسبريسيون لهالبروتين واقدر اعملها بيوريفيكاسيون، المفروض تفكر بسلولات اجمالا بنروح على الميكرو اورجانيزم كوم لي بكتيري و لا لوفور. ليش؟ لانه temps de division لهم كتير بسيط كتير قليل، donc ceci permet une meilleure production de la protéine dans un court temps. هذا الانتري اللي قالها. فإذا حتى بلش بهالبرودكسيون للبروتين نسميها صارت بروتين ريكومبينانت، لأنه الميكرو أورجانيزم أو السيلول أوت أو الأورجانيزم أوت من الأساس ما بيقدر يصنع على هالبروتين. دونك أون بارل ألور دون بروتين ريكومبينانت. كيف بدنا نعملها؟ بدنا نعملها بار كلوناج. إذا عم بمشي بسرعة قولولي، بس إنه بتصور هودي عدناهم أكتر من مرة. شو شباب وصوايا؟ ماشي الحال دكتور. طيب إذا حتى نقدر نبلش بأول إتاب بالبرودكسيون للبروتين ريكومبينانت بدنا نبلش بشو؟ بالكلوناج. شو يعني كلوناج؟ يعني بدنا ناخد سيكونس لهالجين نعمل لها امبليفيكاسيون بار PCR et on va la mettre dans un plasmide. طبعا وين بدنا نحط البلاسميد الجين؟ قدام البروموتور. وكما on va sélectionner un plasmide؟ بدنا بلاسميد في بقلبه يكون جين دو ريزيستانس ان انتيبيوتيك دوني. ومثل ما حكينا بس au moment du clonage on va insérer un tag soit après la séquence entière du gène d'intérêt, soit dans le plasmide. طبعا بدها تكون suivi d'un codon stop. إجمالا بس نعمل هالكلوناج on arrive à surexprimer notre protéine. تقريبا البروتين بكتيريان توتال، يعني كل البروتين اللي بتصنعه البكتيريا تقريبا notre protéine occupe un pourcentage de 30%، تقريبا ثلث أو 1/3 من البروتين توتال بتكون notre protéine. اوكي. طيب مثل ما حكينا les enzymes sont des protéines، donc لازم ناخد précaution بعين الاعتبار. مش لازم نشتغل à température ambiante لأنه lors de la purification ممكن يطلع لنا البروتياز qui vont dégrader notre protéine. donc il faut toujours faire la purification à 4 degrés. وبدنا ناخد بعين الاعتبار إنه بدنا نجرب نطلع قد ما فينا البروتين بيور مي انتاكت، مش مكسرة بمحل معين أو ديناتوري أو بريسيبيتي. فبدنا نحط un cocktail d'antiprotéases, EDTA, DTD, DTT عفوا، donc des produits qui vont inhiber les protéases. طيب بقلب الطامبون كمان شو المفروض نفكر؟ بالبي اتش وبالسيل، لأنه إجمالا المفروض يكون البي اتش convenable للبروتين. إذا كانت البروتين اللي قلنا تشتغل نورمالمون dans un pH acide المفروض تحضر طامبون pH acide. إذا pH neutre dans un pH neutre. ولازم ننتبه كمان للكونسنتراسيون السيل. إذا كترنا كتير السيل هالبروتين بنعملها بريسيبيتاسيون، إذا قللنا السيل كمان البروتين بنعملها بريسيبيتاسيون. فإذا لازم أعمل بليزيور إكسبيريونس من خلالهم جرب الكونسنتراسيون ان سيل يلي ما بتعمل البريسيبيتاسيون للبروتين يلي قلنا.
ليش هالبروتين بتعمل البريسبيتاسيون؟ لأنه مين في يقول لي قبل ما أنا أجاوب؟ ذكروني. ليش إذا ما حطينا سيل في فورت شانس إنه البروتين تعمل بريسبيتاسيون؟ قلنا لانه البروتين بتكون شارجين بوزيتيفمون من ميله ونيجاتيفمون من ميله فبيعلقوا على بعض. عندهم شارج les protéines soit positive soit négative, donc ils peuvent se lier أو s'attacher. اوكي، فبنحط نحن شوية concentration en sel ليه؟ حتى الإيون نيجاتيف اللي هن Cl- اللي موجودين بالبلان Cl طبعا حيعملوا ليزون مع الأسيد أميني شارجي بوزيتيفمون de la protéine بشكل إنه ils veulent garder أو ils peuvent garder leur conformation sans se précipiter. اتفقنا؟ طيب فإذا هذا هو الشوا للطامبون. بدنا concentration en sel convenable، بدنا pH convenable، بدنا cocktail d'antiprotéase et on fait toujours la purification à 4 degrés. طيب هيك طبعا اكزامبل مثلا على ديفيرونت بروتين قديش البي اتش اللي لها والبوان ايزوليكتريك. ذكروني شو هو البوان ايزوليكتريك؟ هو لو بوان اللي بيكون عليه la charge globale de la protéine est 0. Voilà, pour laquelle la charge globale de la protéine elle est neutre. بس نحكي charge globale مش معناتها انه بطل الاسيد اميني شارجي، لا، بيبقى اسيد اميني شارجي بوزيتيفمون ونيجاتيفمون بس بصير عددهم متساوي. طيب فاذا استراتيجي شو هي البرودكسيون حتى نعمل بيوريفيكاسيون. هي بنبلش بالبرودكسيون دي بروتين ريكومبينونت، من بعد منها اكستراكسيون، بيوريفيكاسيون، ديتكسيون حتى اتاكد انه البروتين هي بور. بس اتاكد انها بور بصير في اعمل شو؟ تيست انزيماتيك. البرودكسيون دي بروتين ريكومبينونت حكينا عنها كتير، حاجه لك بشكل جدا بسيط. بتبلش بالكلوناج، دونك بي سي ار، كلوناج dans un plasmide، ترانسفورماسيون بكتيريان، دي بكتيري كومبيتونت يعني بكتيري عندهم قابلية إنه يستقبلوا بلاسميد. إجمالا بيكون في عندهم بور بقلب الباروا بشكل إنه يقدر البلاسميد يفوت لقلب منه. هالبكتيري كومبيتونت أو ترانسفورماسيون بلوتو ممكن تصير دو ديفيرونت فاسون. لا بلو كورونت هي بار شوك تيرميك. بالأول بنحط البلاسميد ان كونتاكت افيك لي بكتيري، بنعمل شوك تيرميك، البور بيوسعوا، البلاسميد بيفوت لجوا، بنرجع بنعمل on diminue la température بشكل انه هالبور يرجعوا يسكروا شوي. بنحط milieu de culture bactérienne، on laisse les bactéries synthétiser leur paroi et le gène de résistance à l'antibiotique. بهالوقت ما بنحط antibiotique بقلب الميليو. Après 1 heure ou 2 heures de culture بنرجع on étale ces bactéries sur une boîte de pétri donc sur un milieu solide. وبهذا الميليو solide بنحط antibiotique. Donc de cette façon on va sélectionner uniquement les bactéries qui ont intégré un plasmide et donc théoriquement qui vont synthétiser notre protéine d'intérêt. هذه هي الترانسفورماسيون. بعد ترانسفورماسيون حتطلع عندي كولوني بكتيريان يعني ملايين البكتيري مجمعين sous forme d'une colonie ou des colonies. هناخد une seule colonie bactérienne، نعمل la préculture dans un petit volume toujours en gardant la pression de sélection, donc en ajoutant l'antibiotique dans le milieu de culture. من بعد منا بناخد هذه البريكولتور بنعمل une grande culture toujours avec l'antibiotique. وبعد 24 heures أو 48 heures بنعمل أو بنبلش بالاكستراكسيون. بس في عنا نقطة كتير مهمة قبل ما نبلش اكستراكسيون. شو هي؟ هي الاندكسيون. مين بذكرني بالاندكسيون؟ بنحط اي بي تي جي لنشيل الريبريسور اذا كان على البروموتور تبع البلاسميد. بالضبط، اجمالا بس نحن نحط بلاسميد بكون عليه ريبريسور او بس يفوت على قلب البكتيري بيعلق ريبريسور. فنحن بنحط اجمالا موليكول qui va se lier à ce répresseur. اجمالا بتكون اي بي تي جي لان نستعمل اوبيرون لاكتوز. اجمالا البروموتور بيكون اندكتيف لان موليكول دوني. فاذا اي بي تي جي بيعلق على الريبريسور دونك il va enlever l'inhibition. بس نشيل الانيبيسيون وقتها بتبلش السنتيز للجين للبروتين دانتري. قبل ما نحط اي بي تي جي ما بتبلش سنتيز للبروتين او بالاحرى ما بتبلش ترانسكريبسيون للبروتين. اوكي طيب نحن حتى نتاكد انه البروتين اللي قلنا حتكون هي البروتين ماجوريتير وباقي البروتين بكتيريان ما يضلون عم يتصنعوا، شو بنعمل؟ on diminue la température. donc au moment de l'induction ou juste avant l'induction on diminue la température بشكل انه
on ralentit le métabolisme bactérien, on ajoute l'IPTG dans le milieu, l'IPTG va se lier au répresseur qui se trouve au promoteur juste avant le gène d'intérêt, donc il va enlever la répression, et comme ça, la synthèse ou la transcription, puis la traduction de l'ARN messager de notre gène d'intérêt va commencer pour produire notre protéine. اتفقنا؟ فإذا من بعد ما نعمل هيدي الإتاب حنوصل لمحل يطلع عندي كمية بكتيريا كتير كبيرة. أنا يلي بيهمني هو أقدر آخد البكتيريا أو أفصل البكتيريا عن الميليو. شو بعمل؟ centrifugation. السنتريفيغاسيون بفصل الميليو عن الكيلو. هالكيلو حيكون كيلو بكتيريان، يعني في عنا ملايين البكتيريا كل واحدة منها في بقلبها au moins une copie de plasmide، وبالتالي يمكن مئات أو ألاف البروتين يلي بتهم. أوكي، هذه هي أول إتاب اللي هي production d'une protéine recombinante. أوكي، من بعد منها شو بدي أعمل؟ بدي أعمل إكستراكسيون. بس قبل ما أعمل إكستراكسيون في عندي كيلو بكتيريان، شو بدي أعمل فيه؟ تحط عليه التامبون. لا فوالا، دونك بدي يكون اصلا محضر تامبون. دونك بدي اخذ بعين الاعتبار البي اتش للبروتين، كونسنتراسيون ان سيل، la cocktail d'antiprotéase, etc. بحط هالتامبون. دونك جو ريسسبان لو كيلو dans un tampon approprié. من بعد منا ببلش بالاكستراكسيون. يعني هيدي اول اتاب اللي هي منا موجوده حكينا عنها. هلا وصلنا للاكستراكسيون. بالاكستراكسيون في عندنا plusieurs types d'extraction. ممكن تكون شيميك، انزيماتيك، فيزيك أو ميكانيك. إجمالا نحن شو بنعمل؟ on combine plusieurs méthodes حتى تكون ليز كومبليت. بس هدف كل هالإتابات هي ليز des cellules pour pouvoir extraire le contenu cellulaire. طبعا لأنه البروتين اللي أنا حتكون بقلب البكتيريا وأنا هدفي أعمل بيوريفيكاسيون فبدي أطلعها لبرا. أوكي، فإذا من هدف كل هالإتاب أو كل هالإكستراكسيون peu importe la méthode هي طلع شيء اسمه ليزا سيلولار، يعني casser les parois bactériennes pour pouvoir extraire tout ce qui était dedans. طيب هالليز شيميك يعني نحن بنحط ديترجون إجمالا، انزيماتيك بنحط انزيم إجمالا ليزوزيم، فيزيك يعني on congèle et décongèle le culobactérien، ميكانيك إجمالا نستعمل ستونيكاتور أو ممكن نستعمل بريس دو فرانش أو بلندر إكسترا حسب التيب للسيلول اللي أنا عندي. مثل ما حكينا قبل شوي on combine généralement plusieurs méthodes. يعني ممكن نحط ديترجون مع ليز فيزيك مع ميكانيك، أو ممكن نحط ليزوزيم ونعمل ليز فيزيك ومن بعد منها نعمل ليز ميكانيك. أوكي دكتور، اللي الكوكتيل انتي بروتياز ما راح يأثر لي كمان على البيبتيداز اللي إذا حطيناها؟ بلا، ما أنا هذا هدفي. يعني نحن بدنا نحط ليزوزيم ما بنستعمل، ما بنكونش الهدف تاعنا ليزي لي بروتين. اوكي، اجمالا بس نبلش باول ايتاب بالاكستراكسيون. يعني اذا بدك ما بنحط الليزوزيم الا باخر ايتاب، يعني جوست افون مثلا لاسونيكاسيون بنكون اصلا عملنا هوموجينيزاسيون لكل الكيلوبكتيريان. بنعمل مثلا شوك فيزيك، نبلش نكسر السلول. جوست افون لاسونيكاسيون بنحط شويه ليزوزيم. هالليزوزيم اجمالا ما في عندها دي بون سلفور، يعني ما في عندها اشياء ممكن تأثر بالكوكتيل دونتي بروتياز. اجبارا بس نحط كوكتيل دونتي بروتياز بنحط موليكول كي اتاك لي بروتياز. اجمالا البروتياز بكون في عندهم بون دي سلفور اجمالا، فبنحط مثلا دي تي دي او دي تي ا كيلاتور لهالايونات بشكل انه ما نأثر على الفونكسيون لها. هلا الليزوزيم بس بدنا نحطها بقلب الميليو. الانتي بروتياز ما بياكلوها او ما بيكون عندهم وقت ياكلوها. ليه؟ لانه اصلا بتكون طامبون على 4 دوغري. بنحطها جينيرالمون بالاخر جوست افون لا سونيكاسيون بوندون ان كور طون، بوندون 15 مينوت او 30 مينوت ماكسيموم. وهذا الشيء كافي حتى الليزوزيم تعمل ليز لكامل البروا بكتيريان. هذا كان سؤالك يا علي ولا كان عندك سؤال ثاني؟ لا هذا هو. ميرسي دكتور. ماشي.
فإذا عملنا هالإتابات بس حتى نطلع أو نعمل ليز لهالسلول. بار إكزامبل مثلا ديترجون تريتون تشابس شو ما كان، الفكرة إنه بيعمل بور أو ترو بقلب هالباروا بشكل إنه يطلع الكونتينيو لبرا. الفرنش بريس يكون في عنا مثل بيستون، نبلش نعمل فورس فيزيك قوي، نبلش نطحنهم للسلول. في عنا هون مثل تويو كتير صغير منهم بيطلع الليزا سلولير. هذا هو المبدأ. فإذا on va casser mécaniquement les cellules. البلندر العادي بنحطهم كمان سلول، بس اجمالا ما بنستعمل البكتيري او اللوفور بقلب هيدي الميثود لانه بتكون كتير دراستيك كتير قوية. بنستعمل سلول هيومن بس حتى مش لوقت كتير طويل لانه ممكن يأثر لنا على البروتين والى اخره. اجمالا بنروح على الستونيكاسيون يلي هي ميثود دوس مي افيكاس. بنحط في عنا سوند، بنحط التامبون لنا كي كونتيان لي بكتيري او لي لوفور او شو ما كان بقلب هيدا البشار. بنحط السوند بقلب البشار on va envoyer des ultrasons qui vont casser les parois de la cellule. فإذا peu importe la méthode, à la fin de cette méthode d'extraction المفروض لاقي عندي بقلب هالبشار يلي في بقلبه الطمبون والسلول يلي قلنا، مفروض إنه grande partie de ces cellules seront lysées et donc maintenant il faut séparer les débris membranaires du surnageant. Généralement, notre protéine, elle devrait être soluble, donc je vais la retrouver où? Dans le surnageant. dans le surnageant. Donc, بنحط هالليزا سيلولير بقلب تيوب، نعمل سنتريفيوغاسيون، حنفصل كله عن السورناجون. نحن اللي بيهمنا بالدرجة الأولى هو شو؟ السورناجون. ناخد هيدا السورناجون من بعد منه نبلش l'étape de purification. مبدأ البيوريفيكاسيون بار كروماتوغرافي هو مبدأ واحد بيطبق على ديفيرون تيب دو كروماتوغرافي. في عنا فاز سوليد أو ستاسيونير، في عنا فاز ليكيد أو موبيل. حنحط هالفاز موبيل، حنمرق هالفاز موبيل على الفاز ستاسيونير، ومفروض الفاز ستاسيونير تعلق لنا الموليكول اللي بتهمنا. من بعد ما يعلقوا مفروض لاقي طريقة ارجع افصلهم، بهالطريقة بعمل بيوريفيكاسيون. طيب السيباراسيون او بيوريفيكاسيون بار كروماتوغرافي ممكن تكون كروماتوغرافي دافينيتي او اشانجوز ديمون او جيل فيتراسيون او كروماتوغرافي ان فاز انفيرس HPLC او انتراكسيون هيدروفوب. اجمالا ان فاز انفيرس HPLC والهيدروفوب ما بنستعملهم للبروتين، نستعملهم اجمالا للموليكول هيدروفوب اكثر. اوكي، بالبروتين نستعمل اول ثلاثه اكثر شيء. ولا بلو كورونت ولا بلو كونو ولا بلو افيكاس هي الكروماتوغرافي دافينيتي. ليه؟ لانه تو سامبلومون نحن من الاساس بنكون حاطين تاج بقلب هالبروتين، نستعمل هالتاج حتى نقدر ناخد او نلقط البروتين لإلها ونفصلها عن باقي البروتينات. مثلا في عنا هيدي البروتين في عندها تاج اون فورم تريانجولير، مفروض نعلق على الريزين يلي قلنا un ligand complémentaire على هيدا التاج. اوكي، بهذا الشكل ممكن اعمل بيوريفيكاسيون. اجمالا الكروماتوغرافي دافينيتي بنستعمل des ions نيكل greffés sur la résine. بنحط ايون Na2+ على الريزين. قبل ما نحط البروتين بيكون هالنيكل موصول مع دي موليكول دو، عمل ليزون مع موليكول دو. بس نحط البروتين اللي في عندها تاج هيستidine، هالنويو ديميدازول تبع الهيستidine il va se lier au nickel. اوكي، فاذا النيكل بيتخلى عن H2O لانه بتكون ليزون تري فيبل، بيعلق على النويو إيميدازول تبع الهيستidine. دونك il va accrocher notre protéine d'intérêt. طيب، وكمان نحن حكينا انه ممكن نلاقي دي بروتين بكتيريان qui ont aussi un histidine exposé, donc elle peut aussi lier se fixer à la résine. Donc اجمالا بعد اول étape de chromatographie اللي هي الكروماتوغرافي دافينيتي ممكن نلاقي quelques impuretés. كرمال هيك انا بروح لإتاب supplémentaire يلي هي كروماتوغرافي par échange d'ions او بنسميها كروماتوغرافي échangeuse d'ions. نفس مبدأ الافينيتي، بس هالمرة ما بعمل جريفاج لإيون نيكل على ريزين، بحط شارج بوزيتيف او شارج نيجاتيف على هالريزين. وشو ممكن استفيد من البروبريتي تبع البروتين يلي إلي؟ أنا بعرف إنه البروتين a une charge positive
quand elle se trouve dans un tampon qui a un pH inférieur au point isoélectrique qu'elle est là, ou charge négative si elle se trouve dans un tampon avec un pH supérieur au PI. نذكركم le PI هو le pH pour lequel la protéine a une charge globale neutre. فإذا في عندي deux types de chromatographie d'échangeuses d'ions. في عندي شيء اسمه DEAE بتكون الريزين شارجي بوزيتيفمون، وعندنا CM بتكون الريزين شارجي نيجاتيفمون. يعني بالCM بعلق الموليكول أو البروتين بوزيتيف، بالDEAE بعلق البروتين نيجاتيف. كيف ممكن أنا أتحكم بالشارج تبع البروتين اللي إلي؟ في عندي logiciel qui nous permet de calculer le point isoélectrique de chaque protéine من خلال السيكونس d'acide aminé، وبالتالي بتطلع على التامبون، على البي اتش للتامبون يلي أنا منقي. حسب البي اتش بطلع أو بقدر أعرف الشارج للبروتين. ممكن غير التامبون بشكل إنه je peux rendre la protéine chargée je peux la rendre plus positive أو plus négative حسب التامبون. ممكن أنا أعدل التامبون، بس طبعا بدي أتأكد إنه البروتين elle va pas être affectée par le pH. يعني ما بدي أعمل لها précipitation إذا عليت كتير ال pH أو وطيت كتير ال pH. من بعد ما غير الشارج، نفس مبدأ الكروماتوغرافي d'affinité، حمرق هالسورناجون qui contient notre protéine على الرésine. Les résines chargées positivement vont attacher les protéines chargées négativement et inversement. هلا كيف بعمل élution بهالحالة؟ في عندي طريقتين، أو بغير ال pH donc بغير الشارج للبروتين اللي إلي، أو tout simplement j'ajoute un nouveau tampon avec une forte concentration en sel. بس تحط concentration عالية en sel، يعني السل في عندها ion positif اللي هو نا بلس، ion négatif اللي هو سل مو. البلس هيعلى على المو والمو هيعلى على البلس. donc بس يعني بطريقة تانية، بس حط concentration عالية une forte concentration en sel ممكن تمشي à la fois pour les deux types de chromatographie plus ou moins. اوكي، في شي مشاكل لهلا متذكرينهم؟ وي دكتور. تمام. طيب كمان في حال بعد هودي 2 étapes de chromatographie ما طلع عندي résultat مناسب، ما طلع عندي بروتين بور، بروح على الكروماتوغرافي par filtration sur gel أو بنسميها تمييزاج موليكولار. شو مبدأها؟ في عنا ريزين في بقلبها في بور، بمرق هالسورناجون اللي أنا بدي إياه على هيدي الريزين. les petites molécules أو les petites protéines بيفوتوا بقلب هالبور. les grandes protéines ils vont passer à travers ces pores، ما في عندهم محل يفوتوا لجوا، ما بيعلقوا جوا، بكفوا دوري. فإذا الريزلتا اللي أنا حشوفه أو حلاقيه شو هو؟ les plus grandes protéines vont passer أو éluer en premier، الموين بالنص والبتيت بالآخر. هيطلع عندي un بروفيل. هلا هون حاطين بس الجراند والبتيت، نحن اجمالا بنلاقي الجراند en premier، الموين بالنص والبتيت بالآخر. حسب التاي للبروتين اللي إلي بقدر أعرف وين حتطلع، أو جو بو concevoir أو prévoir وين حتطلع البروتين اللي إلي. وحتى أتأكد je collecte toujours les échantillons que ce soit يعني les échantillons qui sortent en premier بالموين والبتيت بروتين. طيب هلا هودي السلايدات كيف نطلع أو comment on peut estimer la taille moléculaire، هودي إجمالا بطلنا نستعملهم لأنه صار في عنا أصلا des échantillons qui possèdent plusieurs protéines avec des différentes tailles، يعني هن marqueurs des poids moléculaires. بس حتى لو ما كان عنا إياهم أو ما كنا بنعرف التاي للبروتين اللي عنا، نقدر نعمل estimation للبروتين. من كيف؟ نحن بنكون مثلا نفس المبدأ، بنحط نحن بنشتري أو بيكون عنا مثلا بقلب اللابو أكتر من بروتين. كل بروتين عندها تاي نحن بنعرفها أصلا. مثلا بروتين عندها تاي كتير كبيرة، تاي موين، تاي بتيت، بمرقهم على هالريزين وبشوف البروفيل للجل اللي حيطلع. بعرف مثلا لي جراند بروتين فون سورتير أبري مثلا لنفترض 50 ml، بس مرق 50 مليلتر بينزلوا هودي البروتين بالأول. بعد 100 مليلتر بينزلوا مثلا الموين، بعد 200 مليلتر بينزلوا لي بتيت بروتين.
وبالتالي بقدر اعمل استيماسيون للتايل البروتين يلي إلي. اوكي طيب الكروماتوغرافي ان فاز انفيرس هي اجمالا ما بنستعملها فعليا للفيريفيكاسيون البروتين، بنستعملها اكثر للاشياء يلي بيكونوا عندهم كاركتر هيدروفوب اكثر، يعني بيكون في عندهم كربون تشين كربوني كتير كبير. اوكي طيب مثلا نحن ما حكينا قبل على الدياليز، امتى بنستعمل الدياليز وشو هي الدياليز؟ اجمالا مثلا لنفترض انه انا بدي زيد من بعد ثالث اتاب الكروماتوغرافي بدي زيد ليغان معين على البروتين. لنفترض البروتين يلي طلعت هون بالبارتي روج طلعت بيور ما في عندي مشاكل فيها، بس انا بدي اياها ان كومبلكس افيك ان ليغان لاشوف كيف تشتغل بعدين، او طلع ستركتور للبروتين كومبلكسي افيك ان ليغان. من بعد هودي الاتابات لحد هلا بتكون البروتين ناتيف منا كومبلكسي افيك ان ليغان. طيب كيف بدي اغير لها او كيف بدي ازيد لها الليغان؟